وين ال M؟ Enter. إشعار جديد، لقد تم إضافتك إلى group على الفيسبوك من قبل. يوه دخيل الله، حماتي عملت group على الفيسبوك للأسرة والكناين والعائلة السعيدة، ولك عائلة البقرة الضاحكة كثير عليكم. دخيل الله، ما بتقدر إلا ما تكون ال admin بكل شيء بالبيت، وهلأ فوق على الإنترنت. معناتها هلأ أحسن شيء خليني بلش حركات الدهلزة والمكولكة وتمسيح الجوخ. وهي صورة باقة ورد. شكرا على الإضافة على ال group يا أغلى ماما ويا أحلى عقربة. لا هي خليها إلي. الحمد لله ما عم تسمعني. يابو هي سلفاتي المكولكات بلشوا على نفس المسيرة، ما بيقدروا ما يدودوا مني. حماتي نزلت صورة السفرة تبعتها، خليني يكون من أول المعلقين مشان يكون الكندة المميزة ويلي بتحب حماتك كش برا وبعيد. دخيل الله حماتي وطبخاتها الطيبين يلي مثل قلبها. تعليق. هي علينا، لحقت حماتي ترجع تنزل صورة تانية. هات لنشوف. يي هي صورة عمي أبو جوزي لابس دشداشة بيضة ما تبلها المقلابية. لنشوف شو كاتبة. الحجي رايح على الجامع، ادعوا له. ايه هو يدعي لنا. تعي تعي خليني اعلق لها. ما شاء الله لباس التقى، الله يديمك فوق راسنا. هي صورة أحفادها، ورجيني شو كاتبة. الله يخلي لي الملائكة، إيه كتير ملائكة هدول الشياطين، يقبشوني ما أحلاهن وما أطيبهم، الله يخليهم يا رب، بدي آكلهم هالفصاعين. عم مين عم يتصل فيني؟ يي هي سلفتي، العمى هي روح قلب الشلي على أمة لا إله إلا الله. الو اهلين سلفتي، شلونك؟ ماما. والله الحمد لله. ماما. ولك ورصاص اللي تشنعك حاجة تنقي فوق راسي خرسي. لا والله مو الك، والله العظيم مو الك، خرسي انت الثانية. ايه هي الك هالمرة، انبسطي. شو بدك؟ خليني اعرف احكي كلمتين مع خالي. اعطيني تليفونك، اعطيني التليفون، اعطيني ورصاص امسكي هي التليفون انقلعي من خلقتي، خليني اعرف امخمخ. قلتي لي شو رايي بحماتي يلي مفكرة حالها زعيم؟ دخيل الله تركيا، تركيا الظاهر جنت على اخر عمرها وبلش الالزهايمر معها، ما بعرف ليش حاسه انه رح نودعها هالسنة من هذه الحياة. لك ما شفتي لي كيف عم تنزل الطبخات مفكرة حالها الشيف رمزي مدري ست منال العالم. ايه حاشات الذكر ما بتعرف تطبخ شيء، ايه الملوخية مبين عليها مخمطه والرز مرزرز، ايه علي الحلال بيضة ما بتعرف تقلي. ولا شفتي لي وقت نزلت صورة الحجي جوزها؟ والله العظيم صورته بالمقلابية البيضة مثل البرغوث يلي وقع بسط اللبن ومو قدران يطلع منه. ولي سخيت تحتي. خلص ابوس ايدك اسكتي، الله يعطينا خيراتك، اسكتي اسكتي، حاج حاج غيبه ونميمه، الله يوفقك. شفتي لي صورة أحفادها؟ قال الله يخلي لي الملائكة. ايه علي الحلال منظرهم مصفوفين جنب بعض مثل القرود اللي شفناهم بحديقة الحيوانات. يا لطيف مين اجا؟ روحي روحي بعدين بحكي معك. ولك وينه؟ وينه؟ شو وينه؟ مين وينه؟ بعدين ليش هيك فايت على البيت مثل التور الهايج؟ تليفونك وينه؟ ليك التليفون مع بنتك عم تلعب فيه، بعدين خير ان شاء الله. شوفي ليش مصفر وشك؟ الله يسود وشك مثل ما سودتي وشي، بنتك فايتة على ال group تبع امي وفاتحة البث المباشر وكل حكيك على التليفون كان بث مباشر قدام سمع ومشاهدة الكبير والصغير بال group. فختي، عيني، رقبتي، دمي، سكنت، كلها live. شو بدي اساوي فيكي؟ شو شو؟ الله لا يوفقك يا مارك، الله لا يوفقك يا مارك زكنبرغ على هالتحديث.